دريس كلوشة كاملة مع فستان او دريس بسيط جدا هنعمله بطريقة سهلة، وهنعيد حاجة من اللي كنا شرحناها قبل كده على القناة، اللي هو الكلوشة الكاملة المفتوحة، عشان انا عايزة ادخل السوستة فيها. هعيد مرة تاني. انا هستأذنكم اعمل الموديل بتاعنا على ورق، وبعد كده انا هفرش القماش عشان كبير، هفرشه على الارض وابتدي اقص الكلوشه بتاعتي. بس انا هشرح الفكره لحضرتك على الورق، وبعد كده هنعمل ده. اول حاجه عندي القماش كده بيبقى متطبق كده على الثوب او بيبقى مفرود. المهم ان هنا وهنا البرسول بتاعي. تمام. بعمل ايه؟ بعمل كده، بطبق، بمسك طرف القماش كده كده. ده اول مثلث انا باخده. تمام. وبحط ايدي هنا وبطبق مرة تاني قد اللي انا عملته اهو كده، وبشيل القماش الباقي. نعيد تاني اهو. ادي القماش بيجيني كده، سواء ده التطبيقه بتاعت الثوب العادي. بعمل ايه؟ بفرد القماش وبتني. هعملها كده عشان خاطر الناحيه دي اتقطعت، معلش. هعمل كده اهو. ده اول مثلث عندي. انا طبقت القماش كده بقى مثلث متطبق اتنين اهو مثلث. باجي هنا احط ايدي هنا في النص وافرد واخد قده مره تاني، واخد قده مره تاني. تمام. بقى عندي 3 جناب مفرودين مفتوحين، وجنب واحد بس هو اللي متطبق او متني. هعمل ايه؟ هخلي الجنب ده كده قدامي، وهجيب الاتنين المفتوحين على الجنب المتطبق. الاتنين المفتوحين على الجنب المتطبق كده اهو. ادي واحد، ادي 2 مفرودين، وادي 2 متطبقين. طيب هعمل ايه؟ هعمل كده. اولا انا عندي دوران البطن 100. انا هنا عندي 4 طبقات، ادي 1 2 3 4، يبقى هقسم 100 على 4. يبقى انا عايزه اعمل طول المثلث ده هنا وهنا، ده 25 وده 25، علشان يديني ده 25. تمام. 25 دي في 4، ادي 1 ادي 2 و2 متطبقين، ادي كده ال4 عندي. تمام. طيب انا عايزه اعمل كشكشه في الوسط شويه، الم بيها الوسط شويه، واعمل حسابي في ال2 سم بتاعت السوسته من ورا عشان لما السوسته تركب. يبقى هعمل طول المثلث ده عندي 26 او 27 حسب ما انتي تحبي. هنخليه مثلا 27، وابتدي اخد من هنا زي من هنا نفس الطول ده، هو الطول ده، وهبتدي اخد الكيرف بتاع الكروش. تمام. عرفنا دي اثبت بالطول اللي انا عايزاه في بدايه المثلث اللي انا شغاله منه، وابتدي اعمل النقط بتاعت الكروش عندي عشان لما احرد اهو اهو كده يديني الحرده بتاعت الكروش. نص ده اهو كده. ادي الكلوشه كامله عندي، هتتقفل كده. هنا هتدخل فيها السوسته في الوسط، وادي الوسط هيركب هنا. ده شكل الكلوشه الكامله بتاعتي. تمام. يبقى دي كلوشه كامله مفتوحه. تمام. طيب تركايه صغننه، انا حابه اعمل الفستان ده دبل كلوش، وعايزه اعمل فيه مثلا الدبل كلوش هعمل واحده تاني قد دي، والاثنين هيتوصلوا ببعض. بس خلي بالي دوران البطن مش هيتقسم على 4، هيتقسم على 8. يبقى كده هرفع شويه هنا علشان خاطر يبقى اضيق، لان الكلوشتين مع بعض هتضم معايا. هتبقى كام؟ هتبقى المتر اللي انا عايزاه متقسم على 8 مش على 4. تمام. طيب ادي كده الكلوشه بتاعتي. انا هطبق القماش عندي بنفس الطريقه دي، واعمل كلوشه كامله مفتوحه علشان خاطر اعمل بيها الوسط. ما استاذنكم عشان الفيديو مبقاش طويل عليكي، انا هعمل التطبيق او القصه بتاعت الكلوش ونرجع نكمل باقي الفستان او الدرس بتاعنا. كده قصينا الكلوشه بتاعتنا. ادي الوسط عندي، وادي الوسع بتاع الكلوشه زي ما احنا متفقين. ادي ناحيه متطبقه، وادي ناحيه مفروده، وادي ناحيه مفروده. كده الكلوشه اتقصت بتاعتنا. هبتدي اعمل الكورساج بتاع الصدر الامامي والخلفي والكم. نطبق القماش ونرجع لبعض بسرعه. كده طبقنا القماش على 4.
الناحية المطبقة دي هي الأمامي، والخلفي هو اللي فيه البرص من ورا عشان خاطر السوستة. هبتدي أول حاجة هعملها دوران الرقبة على طول 8 في 8 كده سنتي. نزول الكتف عندي 26 سنتي، هنزل 2 سنتي الميل بتاع الكتف. نزول الكتف عندي 26 سنتي، وهعمل الكيرف بتاع البطن، الدوران بتاع البطن. طيب دوراني 24، يعني انا عايزه كده 31 سنتي كده. انا ما عملتش البنس، هعوض بعدين اهو. طب عندي طول الوسط كله، طول الوسط عندي 55 سنتي. تمام. البطن عندي 118، الربع بتاعها حوالي 28 ونص. هشتغل على 30 او 29 ونص، هشتغل كده على 30 وبعدين ازود البناس بتاعتي. الهنش عندي انا مش محتاجه اوصل للهنش لان انا عندي دوران الوسط اهو. هبتدي اخد البنستين بتوعي، هزود 2 سنتي كده. البنسة عندي 35 سنتي هنا. البعد بين البنستين 10 سنتي، يبقى ده مكان البنسة عندي هنا. تمام. هبتدي افرغ الكورساج بتاع الامامي والخلفي عندي كده. قصينا الامامي والخلفي. هنعمل الكم والاسوره والبطانات بتاعه التنظيف بتاع الامامي والخلفي. هنعمل ايه؟ هنطبق القماش عشان نقص الكم ونرجع لبعض بسرعه. كده المستطيل بتاعي هشتغل على 28 سنتي. هبتدي اخد طول الكم عندي 65 سنتي زائد الاسوره طبعا كده. وهبتدي ال 28 سنتي همسكها كده بالمزوره بالايدي، وهمسك عند الناحيه المطبقه هنا، وابتدي اعمل حردة البرجل بتاعي لحد ما يوصل لبدايه البرصل. يبقى ده الخط بتاع الكم عندي. هتني ده نصين كده، يبقى ده نقطه النص عندي. هطلع هنا سنتي وهنزل هنا سنتي، وهاخد الكيرف بتاع الكم. هبتدي افرغ الكم عندي كده. قصينا الكم، هعمل الاسوره. فاضل معايا الاسورتين وفاضل معايا التنظيفات بتاعه الامامي والخلفي. هنعمل ايه؟ نطبق القماش ونرجع لبعض كده. هقص التنظيفه بتاعه الامامي اهو. كده وهعمل واحده زيها للخلفي كده. كده عملنا الامامي والخلفي. فاضل معايا جزء صغير خالص للاسوره كده. فاضل الجزء الاسوره. هاخد جزء مستطيل وهبتدي انظم الاتنين مع بعض عشان يبقوا الاتنين قد بعض كده، واخد جزء يكون
يعني من بواقي القماش، بحاول بقدر الامكان ما اهدرش، وهبتدي اعمل اساوي القماش ده. النهارده هنشرح الباترون بس اللي اتطلب، ازاي اعمل الباترون بتاع فستان كلوش كامل بمنتهى البساطه. النهارده فكرتنا هي الكلوش الكامل وادي الباترون بتاعه. الحلقه النهارده لقص الباترون مش اكتر من كده. ادي قصينا الباترون كامل وهنبتدي نخيطه على المكنه شويه شويه. طبعا انتي شاطره وهتبتدي تجمعيه، وده حسب طلبكم. واتمنى تكون الحلقه بسيطه، ومن فضلك لايك وشير على الفيديو، وكمان اشتركي في القناه وفعلي الجرس على الكل. لو انت عايزه اي باترون لاي حاجه قولي لي وانا هشرحها لك فورا. شكرا لحضراتكم ونورتوني.